الراحل، الله يرحمه، خوش ولد. طولة العمر. شنو تتوقع الناس تقول يعني بعد طولة العمر لك، بعد رحيلك؟ بعد رحيلي، والله شوف، الإنسان اللي قد العمر اللي يعيش به، بعد رحيله نفس الكلام راح ينقال عليه، يعني نفس اللي بوجهه راح ينقال عليه. ربما شوية بعد رحيله يخف النق عليه. النق عليه، اي، يبدون يذكرون الشغلات الزينة ولا هذا. وان شاء الله اهم شيء يعني حسن الخاتمة يا ربي. ان شاء الله، طول العمر اكيد. الله يسلمك، والله يتقبلنا عنده ان شاء الله، هذا اهم شيء يعني. الحمد لله. انا بصراحة يعني ما كنت انسان يخاف من الموت، ولكن الموت هو حق على كل انسان، لكن اهم شيء انه الانسان يكون جاهز. يكون جاهز للموت. واذكى انسان واللي يعمر قبره واللي يدخل قبره وهو الله راضي عنه. فان شاء الله انا يعني ماشي بهذا الاتجاه، انه ان شاء الله تكون خاتمتنا مسك.